يا أهلا وسهلا متتبعاتي الغاليات، ومع فيديو جديد جبتكم موديلات متنوعة وكثيرة من تنسيقات الحجاب الشرعي، هكذا باش اللي بغات توجد رمضان ولا للعيد يكون عندها واحد الفكرة مسبقة، واحد الدراية على الموديلات اللي دارجة، كذلك الألوان والتنسيقات. خاصة بزاف كيقولوا لي انهم ما كيعرفوش كيفاش يختاروا لون الخمار واللون اللي كيناسبوه مع العباءة ولا العباية ديالو. فانا في هاد الفيديوهات هادوما كنحاول نجيبكم افكار بزاف مختلفة ومتنوعة باش تكون عندكم واحد الفكرة، واللي عندها صعوبة تجبر الحل مع الفيديوهات ديالي. وما تنسوش انكم تخليوا لي j'aime وتعليق مزيون وتحفيزي في حالكم. كذلك اذا جات على خاطركم بارطاجيو هذا الفيديو هذا مع الصديقات ديالكم والاحباب، وخاصة اللي ناوية تلبس الحجاب الشرعي. سرد لها هذا الفيديو هذا وشجعها ودي الاجر معاها، فغتكون انت السبب انك كتشجع على اللباس الشرعي الاسلامي. وكنجبر بزاف التعليقات كيسقسيوني على الاثمنه، فاكيد نتوما ما كتسمعوش الفيديو حتى الاخير او كتفرجوها في الاول صافي. فانا دائما كنقول لكم انا ما كنبيعش، انا مجرد كنبارطاجي معاكم التنسيقات والموديلات اللي دارجه. وشوفوا هذا الموديل هذا كيحمق، اكثر موديل عجبني هو هذا، اللون classe ومريح للعين واللبسه كتجي انيقه ومزيونه بزاف. انا بعد هذا اللون هذا كيحمقني، من العشاق ديالو، اي وحده كتلبسو كتبان classe، وسبحان الله لون مريح للعين بزاف ومزيون. نتوما كعطيوني الاراء ديالكم، شنو اكثر لون كيعجبكم، شنو هو ال style ديالكم بالضبط، شنو كتلبسوا، واش جلبه في قطعه واحدة ولا قطعتين، ولا عباءه مع خمار ديالها، ولا عباءه في لون وخمار في لون. مهم كاين بزاف ديال الموديلات وكاملين تحت مسمى الحجاب الشرعي، وكذلك اللي كتلبس الفولار مع الفستان. فدائما اي حاجة واسعة وستر الجسم ديالنا كاملة فهي كتسمى الحجاب الشرعي. كذلك تحية خاصة للمنقبات، فإذا كنتو هنايا معايا منقبات وبغيتو عفوا فيديو خاص لكم موديلات اللي كاينين، فقولوها لي وكتبوها لي في التعليقات باش ان شاء الله نعمل لكم فيديو خاص لكم. ايوا حبيباتي قولوا لي واش كاين شي توجيدات، شي تحضيرات رمضان، ولا قولوا لي حتى يخلق ونسميوه عبد الرزاق. طبعا رمضان بالحلاوه ديالو، طبعا رمضان اهم حاجة هي العبادة والطقوس الروحانية. الانسان كيكون مكونسنطري على الجانب الديني اكثر، على العبادات ديالو اكثر واكثر. والله يهدينا جميعا، الله يرزقنا الصحة والعافية، واللهم ردنا إليك ردا جميلا. الله يرزقنا أنا وإياكن الجنة إن شاء الله. وكما كنقول لكم دائما كنتمنى أن les فيديوهات ديالي تكون كتنال الإعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا. عندكم كتبخلوا عليا ب les j'aime، عملوا لي les j'aime وخليوا لي التعليق مزيون بحالكم. وكذلك اذا بغيتوا موديلات اخرى قولوها لي. مهم عملوا واحد التفاعل في التعليقات ولا في les likes باش نعرف ان الفيديوهات ديالي كيعجبوكم وكاين واحد الاقبال عليهم. تحية خاصة، احلى تحية للمتتبعات ديالي خاصة القدام. بغيتكم تبانوا في هذا الفيديو هذا، تخليوا لي شي تعليق باش نشوفكم. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، وشكرا لاي وحده خدت من وقتها وكتبت لي تعليق ولا عملت لي j'aime. شكرا من القلب، الله يبارك فيك. اللي عندها اي سؤال او اي استفسار تكتبوا لي في التعليقات. كما شفتوا الموديلات كاملين مزيونين، موديل كيحنط موديل، كلشي كيحمق، مزيونين بزاف. سعدت اي وحده كتلبس هاد اللباس هذا، والله يسهل الارتداء ديالو لاي وحده كتمنى انها تلبسو، ويسر لها ربي فيه ويبارك لها ربي فيه. وحبيباتي غادي نخليكم هنا ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. دمتم سالمات.